أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسم اعظم. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا. لا إله إلا أنت الميسر بكل عسير، وأنت على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله.